السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام، متابعينا الأعزاء أينما كنتم في كل مكان. هنا في مقطع جديد. طبعا اليوم راح نسوي مقطع جيم بالصوت مع أعضاء فور ايفر، وبالأخص أعضاء فاميلي. تمام يا شباب، أتمنى تكون الفكرة بتعجبكم. طبعا الفكرة هي عبارة عن الشباب راح نحط سكن باكستان ونلعب ونلعب باللهجة العامية حق باكستانيين هنا. تمام، يلا نبدأ المقطع. بسم الله. يلا ما في مشكلة. يلا انت شيل، انا انتبه ركز. اوه ايش هذا؟ مايكرو، هذا اسم مايكرو. ها انا اسوي تديد مايكرو. لا اروح اول كبير هذا كبير. روح سرعة. روح ما في مشكلة. من يمين عم تدبل ان شاء الله يا زلمه. يا الله جننتوا الله تبعنا يا زلمه. من يمين عم طيب، انا عارف من يمين عم طيب. ما في مشكلة. باكستان يمين انت واحد بنطيب معه. انا ما في معلوم، انا اي واحد. والله انا ما اعرف وين. شيل هذا شيل. بابا توهيد سكور. ماما يمين. بابا انتوا نفرات مدير. سوي تيم ما في مشكلة. سوي انت قريب عشان بعدين في. انا اشوف فوق يمين هذا اول. كبير. دقيقة اقسم شيل. حرام يا ولد، وين تفيد؟ الله يرحم والديك. ايش هذا فيد؟ لا والله انت مشكلة والله. قسم وخر مدير. ايش تسوي انت؟ وين انت؟ هذا تات في سكور ما في مشكلة. فجر هذا ماله هو. فجر ما تسرع. دقيقة وخر. يا سلام، ليه تصغر نفسك يا ولد؟ انتبه. هذا شيل هذا يقسم. يا سلام، والله انت كويس. والله انت قوي. والله انا بيك كويس من زمان. هذا من زمان كذاب انت. سوي تعال نفرات، تعال كله يجي. انا اشوف هنا. انا موجود هنا. تعال يجي. انا معلوم انت ايش فيه. شيل انا. شيل هذا. ركز انت بعدين شيل انا. يلا يا نفر، كله نفر. معلوم وين انا ما في معلوم. دقيقة انا وين انت وين؟ انا ما في معلوم. ايه لا يشيل. انا شوف هذا شيل هذا. انا معلوم. والله انت سوي معلوم. انت فيك معلوم. كله حاجة معلوم، بس وين اول؟ انا ما في معلوم. هذا معلوم لازم. هذا يعني دقيقة نفرات، كله يجي. كله نفرات يجي يا شباب. جيب سكر هذا. جيب فلوس. عم تقسم علي يا بني ادم. عم بسمعك يا ليو. شو يا حبيبي فايت سوي سكور، سوي اكل. لكن ما جيب سكور باسم بشيلني. والله انا ما في. شوف ايش مشكلة انت؟ عندك كلمة طيبة قولها، ما عندكش تغرس خالص. هو هذا اول هذا فوق. فوق كبير. انزل انتبه. البا على يسار. وين انت؟ ما اشوف. انت كلام عشان انا ما في شيل. انا ما في معلومة. انا مين؟ انت مين؟ انا فرق احوال ما في صوت. دقيقة انا اشيل هذا. كله نفر. تعال. انا سوي تفجير ايه؟ دقيقة انا يجي. شو انا يجي. صبر. ما بشيله عشان اليوم. دقيقة انا يجي فوق. دبل هو حقه. فيد حقنا يمين. دقيقة هذا شيل قوي. هذا شيل. فيد هذا انا. انت بابا باكستان. دبل مال انا دبل. اوه يا سلام، انا باكستاني. ما في خوف.
دقيقة. الله الله، يلا سريع سريع دقيقة. سريع يلا. ما شاء الله، هذا في نفر صغير تحت ما شاء الله. كويس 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 مرة كويس. سريع ايش سريع. هذه حركاته؟ دقيقة يا شباب، كله يقول معي باكستاني ما في خوف. يلا باكستاني ما في خوف. يلا اسمنا بركون وجبين. لا لا لا، بشرنا يا زلمة. انا باكستاني. انا باكستاني، شيل ودي زبالة. باكستاني ما في خوف اخويا. يلا يلا خلاص، يلا خلاص انا انهينا. انا جالس يا جماعه. وتشيلوا ده. تقولوا له إيه؟ وفينك يا ايجيبت يا هو اللي اسمه انا فوقك اهو اهو. يا سلام عليك يا ايجيبت، يا سلام. يا سلام الحلاوة دي. والله في صيدة هنا كبيرة جدا في اليمين مباشرة، انتبه. ده عايزين يشيلونا. انا فين طيب؟ انتبه يا ولد. والله ضيعتونا انتم هذا السكنة. ما فيش مشكلة يا بابا عمر، معلش حقك علينا. هذا النفر. يا سلام عليك يا بطل، ايمك الضرب حبتين، ما فيش مشكلة، ما تقلقش. هفيدك عليه وتاخده بالراحة. ايوه تاخده بالراحة كده اهو. يا باشا انا فوق يا باشا. حاضر يا باشا، حاضر يا كبير. اهو ده عبدوش. اهلا يا عبدوش، ازيك عامل ايه؟ ما تتقسم يلا يا هو. يلا عايزين نمشي نروح في اليسار، حتة اليسار كويسة كويسة، حتة اليسار فيها سكور كويس جدا. عندي لا قوي لا قوي مرة. يلا يا جدعان اهو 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 اهو. لا موت يا لا موت لا موت، بس لا تموتوني. دقيقة واحدة بس. شيل منه، شيل. كان تشيل يا اخي. ارجع شويتين حبتين تحت عشان اديه بيت كده السلام. ما تتبلي يا عم، تبلي. يا سلام. الله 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 الله. لا اله الا الله. الله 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 الله. لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. يا سلام. انا فجرت. ايه الاحتراف الخطير ده يا جدعان؟ في ايه؟ سلام عليكم. انتوا فين؟ عايزين نفيدكم واحد واحد. فين انتوا؟ تعالوا. انا والله بحسب ان انا الحال اللي قاعد العب. طيب هو فين الاول ده؟ عايزين نذبحه يا جدعان. تعالوا معانا يلا. هو فوق. يلا يلا يا جدعان يلا. لا عملت ايه؟ قتلت نفسي يا جدعان، قتلت نفسي. مش انت بتتمشى على الكورنيش يا عبدوش؟ يا دستروي ما تنتبه معانا يا ولا. انتبه كلكم معانا يا جدعان، كلكم معانا. عبدوش تبلي يا عبدوش، يا اسطورتي يا عبدوش، يا عمري يا عبدوش، انت والله اسطورة الاساطير. دبلي اللي فوق. الله. الواد عبدوش لازم يلعب في الزمالك. الله اكبر، الله اكبر. ايه الحلاوة دي؟ ما تاخدها، خدها يا عم، خدها وشيله. يا سلام عليك، يا سلام. هو والله العظيم حمار وحمارين وثلاثة ما شاء الله. والله العظيم قس مصري مالوش اي حد ما شاء الله. دستروي يا عم، دبلي يا عم. يلا اهو يا عم خلاص. ورانا مصالح ومشاوير. في ايه؟ انت بتتكلم زي ام احمد كده ليه؟ هي مين ام احمد دي؟ بتاعت الفول والطعمية. اها شكلك بتعرفها. زي كل يوم بفطر عندها. يا سلام، ايه الحلاوة دي؟ انت اللي تحت شوية كبير، ما تفيدني يا عم. في ايه؟ طلبت عصير. والله العظيم انتوا صراحة جدعان واساطير وكل حاجة، بس ما تستحقوش الموت، صح ولا لا؟ والله العظيم شفت ده في فيلم مرة كويس. يلا يا جدعان، شكرا، متشكرين يا جدعان، متشكرين قوي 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 قوي. اهو ما تتبلوا له المصري ده، اتبلوا له. يا الله.
متشكرين أوي جدا. وتحية خاصة لأصحابنا المصريين والباكستانيين. أتمنى أي شخص باكستاني أو مصري يكتب لنا في التعليقات إذا كان مصري أو ما شابه. وتحية يعني شاملة لجميع الدول العربية. شكرا لكم على مشاهدة المقطع. أتمنى المقطع ينال على إعجابكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.